السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ بہت اہم ترین رقیہ ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس دعا کا آج ہم رقیہ ریکارڈ کریں گے انشاءاللہ۔ یہ دعا ہمیں تمام قسم کی مشکلات سے، تمام قسم کی پریشانیوں سے، تمام قسم کے شرور سے ہمیں حفاظت میں رکھتی ہے۔ اس دعا کو پڑھنے سے اور اس کا رقیہ سننے سے اللہ کی توفیق سے ہمیں گناہوں سے بچنے کی ایک صلاحیت ملتی ہے۔ اس کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ لا الہ الا انت، اس کی ابتدا میں اللہ رب العالمین کے الہ ہونے کی، اللہ کے رب ہونے کی ہم پہلے گواہی دیتے ہیں۔ اس کے بعد تمام قسم کے معبودین کی نفی کر رہے ہیں۔ الا انت، مگر آپ ہی ہمارے رب ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں، آپ ہی رب ہیں۔ انی کنت من الظالمین، بے شک میں اپنے اوپر ظلم کر بیٹھا ہوں۔ تو اللہ رب العالمین سے اس کثیر تعداد میں اس رقیے کو سنیں اور فضل کا سوال کریں انشاءاللہ۔ یونس علیہ السلام کو بھی اللہ نے مچھلی کے پیٹ میں جب ڈالا تھا تو یونس علیہ السلام اسی دعا کو تکرار سے پڑھ رہے تھے۔ اللہ رب العالمین نے انہیں اس مشکل سے نجات عطا فرمائی۔ تو جو بھی پریشان حال ہے اس رقیے کو سنے، انشاءاللہ اس کی تمام گھریلو پریشانیاں ہیں، کاروباری پریشانیاں ہیں، جادو جنات کی پریشانیاں اللہ کی توفیق سے ختم کر دی جائیں گی انشاءاللہ۔ اگر جنات شریر ہیں تو اللہ کے حکم سے ہلاک کر دیے جائیں گے انشاءاللہ، یا بیمار کر دیے جائیں گے۔ کامل یقین کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس رقیے کو سننا ہے۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، باوضو ہو کر بیٹھ جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک
إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين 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 لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك
إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق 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 أعيذكم بكلمات الله التامات من شر أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يترك بخير يا رحمن أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يترك بخير يا رحمن أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وإنقاذه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وإنقاذه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وإنقاذه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان عين الحسد من كل شيطان العين الحسد أعيذكم بكلمات الله التامات من كل عين شيطان الحسد من كل شيطان عين الحسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله
إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. الله الله ربي ولا أشرك به شيئا الله الله ربي ولا أشرك به شيئا الله الله ربي لا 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 أشرك به شيئا.